a short video, a mini lesson about presentation skills. In this lesson, we will learn how to prepare a presentation and what to do while you are giving a presentation. بهيدا الفيديو حنتعلم مهارات إعطاء أو تقديم العرض، كيف منحضر ومنكون جاهزين لإعطاء العرض، وأشياء نستخدمها أو نعملها خلال إعطاء العرض. Let's start. While we are preparing a presentation, know your subject well in order to deliver your talk confidently. لنتحدث بطلاقة وبثقة للحاضرين لازم نكون جاهزين، ولنكون جاهزين لازم نكون دارسين الموضوع اللي عم نحكي فيه بشكل جيد وعارفين كل النقاط. Then, use brief notes or cards to refer to during your talk, rather than reading from a long written text. نستعمل بطاقات أو notes لنكتب عليها النقاط الرئيسية اللي بدنا نحكي فيها خلال الحديث، ونبتعد عن النصوص المكتوبة والطويلة. Remember, we are speaking and not reading. نحن عم نتحدث، عم نتكلم مع الحاضرين، ما عم نقرأ عليهم خطاب. Then, give your talk a clear logical structure with an introduction, main points which are linked, and a conclusion. حديثنا لازم يكون واضح ونبنيه على نقاط متسلسلة وواضحة ومنطقية. يعني منبلش بمقدمة الموضوع، منعمل مقدمة، نحكي بالنقاط الرئيسية بصلب الموضوع، ومنساوي خاتمة بالنهاية. Then, be realistic about the amount of information you can include in your talk, and support your main points with examples and other relevant details. لازم نكون واقعيين بكمية المعلومات اللي حنعطيها خلال البرزنتيشن. نتأكد إنه ما تكون كتيرة ولا تكون كتير قليلة، تكون منطقية، ونعطي دايماً أمثال ومعلومات ذو صلة بالموضوع، ما نظهر خارج إطار الموضوع. Make your visual aids clear and easy to understand. They should be visible for every part of the room. نستخدم صور وسائل بصرية للتوضيح وتكون واضحة وسهلة للفهم، وبإمكان جميع الحاضرين وين ما كانوا قاعدين بالغرفة إنهم يشوفوها بطريقة واضحة. Check your visual aids and handouts for spelling and grammar mistakes. نتأكد إنه ما في أخطاء لغوية أو إملائية بالهاند أوتس، بالبيان الورق اللي عم نوزعها على الحاضرين أو على الشاشة. So, نتأكد من الأخطاء اللغوية. Then, practice the pronunciation of unfamiliar words before your talk. إذا في كلمات عم نستخدمها جديدة علينا، خاصة إذا كنا عم نستخدم اللغة الإنجليزية مش لغتنا الأم، نتمرن على قراءة هيدي الكلمات قبل ما نعطي العرض. So, هول نقاط things to do to prepare a presentation. Now let's move to things to do while we are giving a presentation. إعطاء العرض. Face the audience. Make as much eye contact as possible. نوقف مقابلين للحاضرين ونعتمد على النظر مباشرة للأعين، يعني ننظر بطريقة مباشرة للحاضرين. Tell the audience what you are going to do. لازم نخبر الحاضرين عن الموضوع اللي حنحكي فيه أو إذا في أي شيء حنساويه خلال العرض. Keep your language simple. Avoid complex sentences. ابتعدوا عن الجمل المعقدة واستعملوا كلمات واضحة وسلسة وسهلة للفهم. Speak slowly and remember to pause from time to time. نتكلم بهدوء وعلى مهل، ونتذكر إنه نتوقف من وقت للآخر. Keep a smile and enjoy yourself. نخلي ابتسامة على وجهنا ونستمتع بوقتنا. And that's all for today. Thank you for listening.
If you like my videos, please subscribe to my channel and click on like. Bye bye.